السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة من الغرز الشتوية الجميلة والمميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. أتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 4، وفي النهاية بزود بعد ما بضاعف 4 بزود 2 سلسلة فقط لا غير. نقدر نشتغلها بلون واحد ونقدر نشتغلها بأكتر من لون. نقدر نكون بيها ايه؟ تقدري تكوني بيها بطانية بيبي أو مفرش سرير أو شال مستطيل أو كوفية، وممكن كمان تدخلها في الملابس، تعملي منها طاقية، كارديجان، بلوزة. يعني نقدر نشتغل بيها أي حاجة احنا حابينها. بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بدخل داخل الحلقة، بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية زي ما احنا شايفين. عندي هنا على الإبرة حلقة عشان ابتدي أكون مجموعة من السلاسل. بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4. برجع تاني 1 2 3 4، وهكذا لغاية ما نصل للمساحة اللي احنا عاوزينها. بعد ما بزود زي ما احنا شايفين مضاعفات رقم 4 في النهاية بزود 1 2 سلسلة. هسيب 1 2 3 4 سلسلة وابتدي ادخل في الحلقة الخلفية مع المطب في السلسلة رقم 5. ليه دخلت في الحلقة الخلفية مع المطب؟ انا عندي هنا تحت الابرة الحلقة الامامية، وفوق بيكون عندي الحلقتين التانيين. بشتغل بالشكل دوت عشان لما باجي اشتغل اكتر من غرزة على سلسلة، لو اشتغلتي على الحلقة الخلفية بس هتبص تلاقي السلسلة اتسحبت معاكي لفوق واديتك فراغ كبير. بالطريقة دي مش هيدينا الفراغ دوت، وهتبص تلاقي ان الحلقتين بيدعموا بعض فما بتتسحبش معايا لفوق قوي. في نفس الفراغ بشتغل كمان 2 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، بقى معايا كده حلقتين على الابرة. بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم. من فوق ما باخدش سلاسل. بصوا يا بنات، الفكرة اللي انا بقول عليها انك لما بتسيبي الحلقة الامامية بس هي اللي من تحت، بتكون الحلقتين اللي فوق مدعمين بعض، فما بيكونش عندي فراغ زي ما احنا شايفين. هلف الخيط على الابرة وبعد 1 2 3. تعالوا بقى لو نشتغل على الحلقة الخلفية بس هنشوف الشكل هيكون اشتغل في الفراغ رقم 4 3 عمود بلفة واحد. بصوا لما هاجي اشتغل طبيعي حتى من اول غرزة اشتغلتها اتسحبت معايا قوي. تمام. فاحنا يا بنات مش بنشتغل على الحلقة الخلفية بس، بنزل الحلقة الامامية كده وبرفع على الابرة الحلقتين الخلفية والمطب. ده 1 2 3. ألف الخيط على الإبرة، ما باخدش سلاسل من فوق لكن بسيب من تحت 1 2 3. وفي رقم 4 ببتدي أشتغل 3 عمود بلفة، وبكرر دوت لغاية ما أوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر هيكون عندي فراغ واحد بس بشتغل فيه عمود بلفة واحد زي ما ابتديت بعمود بلفة واحد. احنا عندنا السلاسل اللي سبناها هنا ال4 سلاسل دول اعتبرتهم اول 3 سلاسل عمود، والسلسلة رقم 4 هي كانت الفراغ اللي انا اشتغلت فيه العمود نفسه. بكرر، بسيب 3 سلاسل واشتغل في رقم 4 3 عمود، 3 سلاسل 3 عمود، وهكذا حتى نهاية السطر. في نهاية السطر بلف الخيط على الإبرة بعد ال3 عمود دول، بعد 1 2 3. في رقم 4 بشتغل 3 عمود في نفس الفراغ. 2 3. وغرزتنا النهاردة يا بنات اسمها غرزة التاج. في اخر سلسلة بشتغل في الحلقة الخلفية بس، مفيش مشكلة، مش لازم اخد المطب يعني معاها. بشتغل غرزة عمود بلفة لما بشتغل على الحلقة الخلفية، لو هشتغل غرزة واحدة. لكن لو بشتغل اكتر من غرزة او عدد من الغرز زي غرزة الصدفة مثلا او المروحة، بنشتغل في الحلقة الخلفية مع المطب. هنبتدي نكون شكل التاج. برتفع 1 2 3 والف شغلي الناحية التانية. اول عمود طبعا احنا اشتغلنا عليه خلاص ال3 سلاسل، هيتبقى عندي هنا 1 2 3 اعمدة عاوز اشتغلهم مع بعض كأني بشتغل غرزة كلاستر. ازاي بشتغل بقى؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة، هدخل فراغي. انا هنا كده كده اشتغلت فوق العمود الاول عمود زي، هدخل فراغي في اول غرزة من ال3، اسحب الخيط واخرج.
الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. كده معايا الحلقة الاساسية بتاعت ال3 سلسلة، ومعايا الحلقة بتاعت العمود الاول، دي الحلقة الاخيرة للعمود. هلف الخيط، هدخل في العمود اللي بعده، هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. تالت عمود بلف الخيط، بدخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي معايا الحلقة الاخيرة. يبقى معايا كده 3 حلقات ل3 اعمدة اشتغلتهم مع بعض، ومعايا الحلقة الاساسية يبقى 4 حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض زي ما احنا شايفين. وبكده بيدينا شكل التاج بالشكل ده. هلف الخيط واشتغل 1 2 3 سلسلة، وارجع الف الخيط على الابرة واشتغل على ال3 عمود، 3 عمود زي دول بالظبط. السطر التاني دايما بنجمع الاعمدة كلهم في حلقة واحدة من فوق. 1 2 3، معايا 4 حلقات، حلقة اساسية و3 حلقات ال3 اعمدة. هلف الخيط واخرج منهم كلهم واشتغل 3 سلسلة. 1 2 3، هلف الخيط واكرر 1 2 3 بشغلهم مع بعض. 1 2 3، ونلف الخيط ونخرج من كل الحلقات وناخد 3 سلسلة. 1 2 3، وبكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بشتغل عمود بلفة واحد في اخر فراغ عندي. في نهاية السطر اخر مجموعة عندي هنا اهم 3 عمود وحلقة اساسية ب4. هلف الخيط واخرج منهم والف الخيط واروح اشتغل في اخر سلسلة عندي هنا اهي. بصوا السلسلة رقم 4، 1 2 3، رقم 4 بدخل فيها واشغل عمود بلفة، بس هغير اللون للون جديد. هلف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. لو بتكملي بنفس اللون هتلف الخيط وتخرجي من الحلقتين بنفس اللون. لو بضيف لون جديد بجيب اللون الجديد وابتدي اخرج من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. هبتدي بعد كده ارتفع 3 سلسلة. 1 2 3، وهلف شغلي الناحية التانية. هعتبر يا بنات المكان دوت اللي هو قبل ال3 عمود عندي فراغ، بعتبره فراغ، وهدخل اشتغل فيه 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 اللي هو الفراغ اللي قبل ال3 عمود يا بنات. 2 3. لما باجي اشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ ما باخدش سلاسل من فوق، لكن لما بجمع 3 عمود بلفة في فراغ واحد من فوق بعديهم لازم اخد سلاسل. تمام يا بنات؟ هلف الخيط على الابرة من فوق. هنا بقى في السطر ده ما باخدش سلاسل، انا بكرر كأني بكرر السطر الاول. هروح فوق السلاسل ال3 وابتدي اشتغل 3 عمود. 1 2 3، الف الخيط على الابره وبسيب طبعا غرزه الكلاستر او ال3 عمود اللي مع بعض، واروح فوق ال3 سلاسل اشتغل 3 عمود. 1 2 3، وبكرر دوت لغايه نهايه السطر. فوق كل 3 سلسله بشتغل 3 عمود بلفه. تمام يا بنات؟ انا عندي هنا عدد المجموعات 1 2 3 4 5 6 7. فوق بردك في نفس السطر اللي احنا فيه دوت لازم يكونوا 7. هكمل لغايه نهايه السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر نبتدي نعد 1 2 3 4 5 6 7. طيب احنا هنا اشتغلنا في البداية في الفراغ اللي هو ما بين العمود والتلاتة عمود اللي مع بعض في غرزة واحدة. في الفراغ الاخير ده انا مش هشتغل 3 عمود، لان انا لو اشتغلت 3 عمود هتزيد معايا مجموعة وانا مش عاوزة اعمل تزايد. في اخر سلسلة بشغل عمود بلفة واحد زي ما احنا شايفين بالشكل ده. تمام يا بنات؟ هبتدي بقى ارتفع 1 2 3 سلسلة والف شغلي الناحية التانية، وابتدي اجمع كل 3 عمود مع بعض. بكرر تاني السطر رقم 2، وشغلنا كله بيكون سطر رقم 2. نقول بقى ايه؟ طالما احنا عندنا السطر الاول سطر تأسيس، والسطر التاني بنبتدي 2 و3 و4، لكن هم السطرين اللي بنكررهم يا بنات نفس طريقة الشغل في الاول والتاني. هم واحد، بس انا قلت ايه 2 و3 و4 بحيث ان هم دول بيكونوا شغل على غرز بشكل طبيعي مش على سلاسل. بجمع دلوقتي كل 3 غرز مع بعض واخد 3 سلسلة. 1 2 3، هروح لل3 اعمدة اللي بعديهم واجمعهم مع بعض في غرزة واحدة. 1 2 3،
معايا 4 حلقات على الابره، بلف الخيط واخرج منهم. لما بجمع الثلاثه مع بعض لازم اخد 3 سلاسل بعديهم، 1 2 3 وهكذا حتى نصل الى نهايه السطر. هكمل وارجع لكم. في نهايه السطر بعد ما جمعت اخر 3 غرز مع بعض زي ما احنا شايفين، هلف الخيط وهدخل في ثالث سلسله ارتفاع. هي بتكون جايه بكيرف مايل، ما تنسوش المكان بتاعها. واشتغل عمود، الف الخيط واخرج من حلقتين. هسيب بقى اللون الابيض تاني في المكان ده وهرجع له بعد سطرين، وابتدي اسحب اللون البصلي او السيمون زي ما احنا شايفين، وابتدي تاني ارجع اكرر 1 2 3 والف شغل الناحيه التانية كالمعتاد. هشتغل في الفراغ اللي هو ما بين العمود والثلاث غرز الاولانيين 3 عمود، او اروح اشتغل مباشره هنا 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود، وفي النهايه بشتغل هنا 3 عمود. يعني اما تشتغلي في الفراغ اللي في الاول دوت ما بين العمود الاول والفراغ اللي بعده، او تشتغلي في الفراغ الاخير ده. المهم ان انت تجمعي نفس عدد الغرز اللي انت ابتديتي بيه. يعني احنا 7 مجموعات، يبقى لازم كل مرحله بتبتدي تضيفيها تشتغلي ايه 7 مجموعات. هنمشي على نظام واحد فمش هنغير، لكن قلت لكم ان ممكن ايه لو حابين نغير. 1 2 3 وبرجع بقى على السلاسل 1 2 3 وهكذا. عفوا، في كل فراغ 3 3 3 3. في الفراغ الاخير بشتغل عمود بلفه واحد. لكن لو هشتغل من بدايه الفراغ دوت اللي هو يعتبر فوق الثلاث سلاسل على طول، يبقى اشتغل 3 3 3 3، وحتى في اخر فراغ بشتغل 3، وبيبقى عندي هنا في المكان دوت بيكون عمود بلفه واحد. زي ما انت حابه تكوني في بدايه الفراغ دوت ما بين العمود الاول والمجموعه دي، او تكوني في الفراغ الاخير هو بردك الثلاثه عمود بلفه. المهم ان انت ما تشتغليش في الاثنين 3 عمود بلفه، واحده منهم بس اللي بنشتغل فيها 3 عمود بلفه. اتمنى اكون بس وضحت لكم وما تلخبطوش معايا. بكرر بقى بنفس الطريقه زي ما احنا شايفين كل سطرين من السطور بتاعتنا. يعني عندنا سطر 2 و3، وارجع تاني اكرر 2 و3 2 و3 2 و3 وهكذا حتى نصل الى نهايه الشغل. نقدر نشتغل حاجات كتير جدا بغرزتنا. زي ما قلنا في البدايه غرزتنا سهله وبسيطه لكن جميله جدا ومميزه في نفس الوقت. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.